بصوا يا جماعة، أنا قررت أعمل رجيم، مش علشان تخنت، لأ، علشان الميزان بقى بيطلع صوت إنذار. قلت خلاص، نظام جديد. أول يوم رجيم، صحيت من النوم، شربت مية، فرحت قوي، حسيت إني بقيت أوروبي. بعد نص ساعة بطني قالت لي: هو احنا اتخانقنا ولا إيه؟ قلت لأ، ده إحساس الجوع بس. دخلت المطبخ، فتحت التلاجة، قفلتها، فتحتها تاني، قفلتها. قلت لنفسي: هو أنا بفتحها علشان آكل ولا علشان أطمن إن الأكل لسه موجود؟ المهم قلت أعمل أكل دايت، سلطة، بس سلطة محترمة، يعني حطيت خس، طماطم، خيار. لقيت نفسي تلقائي بحط زيت، طحينة، عيش، فراخ. قلت لنفسي: ما هو الخس موجود أهو، تبقى سلطة. المصيبة بقى إني قلت للناس إني عامل رجيم. دي غلطة عمري. أمي تقولي: ما تاكل يا ابني، ده أكل صحي. أبص ألاقيه محشي. صحابي يقولوا: ده يوم واحد مش هيبوظ، والرجيم كله كان يوم واحد أصلا. أخطر حاجة بقى في الرجيم إنك تجوع بالليل. الجوع بالليل ده مش جوع عادي، ده جوع فلسفي. تقعد تقول: هو أنا ليه أعيش والبيت فيه كنافة؟ وفي الآخر كسرت الرجيم. بس كسرته بأسلوب محترم، يعني ما كلتش كتير، أنا كلت كل شوية. فلو حد هنا عامل رجيم، أنا مش هقولك استمر ولا هقولك فكك، أنا هقولك الحقيقة. الرجيم ده مشروع، بس محتاج تمويل نفسي كبير جداً.